نيجي بعد كده نقول الكارديناليتي ريشيو بتاعت كل واحدة منهم. الكارديناليتي ريشيو دي بتعبر عن ماكسيمم الريليشن شيبس اللي ممكن تحصل. يعني باجي اقول الموظف الواحد عندي ممكن يشتغل في إدارة واحدة ولا في أكتر من إدارة. لو جيت قلت زي ما بسأل السؤال زي ما بكتب الكارديناليتي بتاعتي. لو جيت قلت الامبلوي work in one department ولا more than one department، ممكن الامبلوي بتاعي هيبقى بيشتغل في one department، فهاجي اعبر عن المعلومه دي ب1 من الناحيه دي، وهاجي اقول الديبارتمنت بيشتغل فيها موظف واحد ولا اكتر. الديبارتمنت الواحده definitely بيشتغل فيها اكتر من موظف، فهحط هنا النوتيشن بتاع many. هاجي اقول الامبلوي بيمانج ديبارتمنت واحده ولا اكتر من ديبارتمنت. الرول بتاعتي او البيزنس رول عندي ان الامبلوي يقدر يمانج only one department، فبرضه هحط هنا 1. طب والديبارتمنت is managed by one employee ولا اكتر؟ definitely by one employee، فهحط هنا 1. الريليشن شيب ما بين الامبلوي والبروجكت اللي هي work on. الامبلوي بتاعي بيشتغل في مشروع واحد ولا اكتر؟ والله انا قلت لك ان البيزنس بتاعي قايم على المشاريع، فالموظفين بتوعي ممكن يكونوا بيشتغلوا في اكتر من مشروع. هترجم المعلومه دي هنا ازاي؟ هتيجي تحط كارديناليتي ريشيو بتاعه الريليشن شيب دي انك تحط many هنا، يبقى الامبلوي work on many projects، والبروجكت بيشتغل فيه موظف واحد ولا اكتر؟ definitely اكتر من موظف، فهاجي هنا واحط many. فيبقى الكارديناليتي ريشيو بتاعه الريليشن شيب دي many to many. عندي بعد كده اليونري او الريكيرسيف ريليشن شيب اللي هي ريليشن ما بين الامبلوي ونفسه. ستيل لازم اعرف لها الكارديناليتي بتاعتها، فهاجي اقول الموظف الواحد عندي بيسوبرفايز one employee ولا other employees. هاجي اقول ان الموظف الواحد بيسوبرفايز many employees، فهعبر عنها هنا بماني. خلينا فاكرين ان السايد بتاعت الماني دي بتعبر عن السايد بتاعت الامبلويز that are supervised. الناحية التانية بقى انا بقول ان الامبلويز دول بيبقوا supervised by one employee ولا اكتر، يعني عندهم supervisor واحد ولا اكتر. الرول بتاعتي بتقول ان هي supervisor واحد. فاضل كده عندي الريليشن شيب اللي ما بين الامبلوي والديبندنت. الامبلوي بتاعي has one dependent ولا اكتر؟ ممكن يبقى عنده اكتر من dependent، ممكن يبقى عنده زوجته وابنائه مثلا، فعنده اكتر من dependent. طب الديبندنت الواحد تابع لامبلوي واحد ولا اكتر من امبلوي؟ باي ماكسيمم هيكون تابع لامبلوي واحد، فيبقى هنا هحط 1. نيكست عندي الريليشن شيب اللي ما بين الكار والامبلوي اللي هي own. عايزه احط الكارديناليتي بتاعتها برضو، فهقول ان الكار is owned by maximum one employee والامبلوي owns by maximum one car. الموظف عندي من حقه ان هو يبقى عنده عربيه بيركنها في الجراج مثلا، فانا محتاجه بس اكيب تريس اوف العربيات اللي داخله دي، كل عربيه تابعه لانهي موظف. فانا بقول ان العربيه الواحده بتبقى تابعه لموظف واحد، والموظف الواحد عندي بيقون عربيه واحده بس باي ماكسيمم. نيجي للريليشن شيب اللي ما بين contract وامبلوي. هقول ان الموظف بتاعي عنده باي ماكسيمم one contract، والكونتراكت ده is for one employee، فالريليشن شيب بتاعتي هتبقى 1 to 1 الكارديناليتي بتاعتها. نيكست عندنا الكارديناليتي بتاعه الترنري ريليشن شيب، ودي مختلفه شويه. الكارديناليتي بتاعه الترنري ريليشن شيب عشان احطها انا باسيوم ان انا عندي 3 باينري ريليشن شيبس، كل 2 بشوفهم مع بعض وبحط الكارديناليتي بتاعتهم. فهاسيوم ان عندي ريليشن شيب ما بين الامبلوي والبروجكت، فهقول الامبلوي عنده سكيلز يوزد في بروجكت واحد ولا في اكتر من بروجكت. نفس السكيل بتاعته ممكن يبقى مستخدمها في many projects، فهحط هنا many. وهاجي اقول البروجكت السكيلز يوزد فيه by one employee ولا اكتر من employee. ممكن يبقى اكتر من employee في same project بنفس السكيلز المطلوب، فيبقى هنا عندي many. طيب الامبلوي عنده سكيل واحده ولا اكتر من سكيل؟ عنده اكتر من سكيل. طب والسكيل is it for one employee ولا اكتر من employee؟ ممكن تبقى لاكتر من employee، فهيبقى هنا عندي many برضه. طيب ما بين السكيل والبروجكت، هل السكيل دي used في project واحد ولا في اكتر؟ ممكن تبقى used في اكتر من project. وهل البروجكت ده بيوز سكيل واحدة ولا اكتر؟ بيوز اكتر من سكيل، فممكن تبقى برضو many. فكده الكارديناليتي طلعت عندي على كل سايد من الترنري ريليشن شيب many. لازم الكارديناليتي تتطابق على نفس السايد، يعني لو جيت هنا لقيت ان عندي واحدة many واحدة one، يبقى الترنري بتاعتي مش مظبوطة. ساعتها I need to change الديزاين اللي انا عامله واقلب الترنري ريليشن شيب دي لكلوزد لوب، يعني اكسرها واعملها 3 باينري ريليشن شيبس ما بين كل 2 entities. لكن لو طلعت عندي بالشكل ده ان الكارديناليتي متطابقه على كل برانش، يبقى الكارديناليتي بتاعه الترنري دي هي many to many to many. فخلينا فاكرين ان الكارديناليتي بتعبر عن الماكسيمم اللي ممكن يحصل في الريليشن شيب دي. انا كده عندي كذا نوع من الكارديناليتي ريشيوز، زي ال1 to many، ال1 to 1، ال many to many.